لاحظوا معايا هنايا هذا تيربو تيب ويست جريت الكوتي ديال لادميسيون هادي، يعني التوربين ديال لادميسيون. وعندنا من هاد الجهه التوربين ديال ليشابمون. وعندنا هنا واحد المومبران اللي كيخدم هذا هو اللي كيكوموندي لي الكلابي، كيخدم بنوماتيك يعني بالديبريسيون. وكاين واحد التيج كيكوموندي لي الكلابي ميكانيكمون. من خلال هاد الكلابي هذا كنتحكموا في لا كونتيتي اللي غدور ليا هاد التوربين، لا كونتيتي ديال الغاز دي شابمون اللي غدور ليا التوربين ديال لي شابمون. كيف قلنا الا بغينا نتحكموا في لا كونتيتي ديال لير اللي كتدخل للموتور، يعني الكميه ديال لير اللي غتدخل ليا الموتور، خصني نتحكم من الجهه ديال لي شابمون. يعني كل ما دارت لا فيتا، كل ما كانت عندي لا فيتاس ديال التوربين ديال لي شابمون كبيره، كل ما كانت عندي التوربين ديال لادميسيون ديال لا فيتاس ديالها كبيره. وبالتالي غتكون عندي لا كونتيتي ديال لير اللي كتدخل الموتور تكون كبيره، غترتفع ليا درجه الحراره والبريسيون. وبالتالي هنايا الا ما تحكمتش فيها تقدر تخرج ليا على الموتور. اذا هنايا كيفاش غنتحكم في هاد لا كونتيتي ديال لير اللي كتدخل ليا الموتور؟ خاصني نتحكم في الجهه ديال لي شابمون. وكيفاش غنتحكم في الجهه ديال لي شابمون؟ بهاد الكلابي هذا. كيبان لكم هنا واحد الكلابي، هاد الكلابي هنايا ملي كنكومونديو يعني هاد المومبران اللي هنا كتحل هاد الكلابي وكتخلي هاد الكونتيتي هاد الغاز اللي خارج من هنا، هاد لي شابون ما كتمشيش 100% للتوربين. حد دابا هي لاحظوا كتمشي 100% جهه التوربين. ولكن من نبغي ما طلع لي انا هنا لا بريسيون، ترتفع ليا درجه الحراره وترتفع ليا الضغط، هنايا غنبغي نقص هذيك لي شابمون اللي هنا، ما نخليهاش تمشي ليا للتوربين نيشان، نديشارجيها باش ما تبقاش تدور ليا هاد التوربين بواحد لا فيتاس كبيره. بالتالي حتى هاد التوربين هادي ديال لادميس كدور بواحد لا فيتاس كبيره. يعني هنا بغيت نريكل هاد الكونتيتي ديال لي راه تدخل الموتور، خصني نريكلها من هنا. لاحظوا معايا هنايا هو الكلاب يتحل، يعني ما بقاش ديك لي شابو مابقاش كتمشي 100% للتوربين. لاحظوا ولات كتخرج لا لين دي شابو كتمشي دابا للشاكمه، كتخرج على برا. لاحظتوا؟ يعني الا بغيت نتحكم انا في داك لير اللي غيدخل ليا الموتور غنتحكم من هنا هو تسد. لاحظ نقصات عاوتاني البريسيون هنا غيتسد. يعني هذه هي الريغيلاسيون، يعني كنتحكم في لا كونتيتي ديال لير اللي غتدخل الموتور من خلال التحكم ديالي في لا كونتيتي ديال لي شابمون اللي كدور ليا التوربين من خلال هاد الكلابي ديال الديشارج. يعني الويست جيت هو اللي فيه الكلابي ديال الديشارج، هو اللي فيه هذا. بالنسبه للفيجيتي ما فيش هاد الكلابي، في واحد دي زيريت حنا نشوفهم. يعني باش تفرق بين الويست جيت والفيجيتي، هاد الكلابي ديال الديشارج كاين في الويست جيت، الفيجيتي فيه لي زيريت حنا نشوفو واضح. والفرق بيناتهم كذلك في الكوموند، الفيجيتي فيه الكوموند بنوماتيك بحال هكا، وكاين كوموند الكترونيك حنا غنشوفو واضح.